قلت كاتب جديد. اي كاتب جديد. يا الله، هذا الحكي الحلو. انت الحلو. هذول قلبك. ابشرك من وراك. زين. ابشرك من وراك الليل ما نمته. وما خليت موقف ما تذكرته. اجيت ببالي بالعشرة. زين. ورحت من بالي بالستة. زين. ودخت ما ادري وين انا، لان ما ادري وين انت. الله. تعال بداعة العشرة اللي قضيناه. ارجع من البداية. ابشرك من وراك الليل ما نمت وما خليت موقف ما تذكرته، جيت ببالي بالعشرة رحت من بالي بالستة، دخت ما ادري وين انا، لان ما ادري وين انت. لان ما ادري وين انت. الله. تعال بداعة العشرة اللي قضيناه، لان لو لحقت تلقاني فوق القاع، اذا ما لحقت تلقاني. الله. تعال بداعة العشرة اللي قضيناها، لأن لو لحقت تلقانا فوق القاع، إذا ما لحقت تلقانا جوا. كل ما أريد أشوفك ملتهي ويا الناس، أنا على أبو الناس الملتهي وياه. طرف ثالث تدخل وانتهت وياك. أريد تعيد البداية. أبشرك من وراك الليل ما نمت وما خليت موقف ما تذكرته، جيت ببالي بالعشرة رحت من بالي بالستة، دخت ما أدري وين أنا، لأن ما أدري وين أنت. تعال بداعة العشرة اللي قضيناها، لأن لو لحقت تلقاني فوق القاع، لا ما لحقت تلقاني جواها. كل ما أريد أشوفك ملتهي ويا الناس، أنا على أبو الناس الملتهي وياه. طرف ثالث تدخل وانتهت وياك، خربها وتباها وحقه اتباها، هاي الراتها وهاي التمناها، وحق رب العباد وعزته ودينه، وحق رب العباد وعزته ودينه، خايف منك أول ما تلاقينا. الله. وإذا ما طمنت قلبه أخلي بقلبه سكينة. وحق رب العباد وعزته ودينه، خايف منك أول ما تلاقينا، وإذا ما طمنت قلبه أخلي بقلبه سكينة. أفقدك لو تزاعلنا، وأفقدك لو تراضينا. سلامتك.